ايوا هنا غنديروا واحد الشليضه كيف كتشوفوا، ها البصيله ها المطيشه، جبنا معنا الخبز، غنديروا شوية ديال السردين، طلع لينا اللحم في راسنا بصراحة. دابا بغينا نقلبوا شوية، نديروا شوية السردين. هنايا درنا واحد salade عادية يعني فيها مطيشه وبصيله. خليناها بالقشره ديالها. ايوا ها هي ال salade ديالنا صافي. هادي غنحيد هاد المطيشه، غنحيدها غنديرها في الثلاجة، كاين لاش نخليها تمايا. كنقول زعما غنخلي الدار مجموعة، السردين ها هو كان ضروري من الروينه. كيكثروا الرجلين في الدار كتروي. زعما راه غسلت المهم، تشوفوا ها انتم غسلت وكلشي، ولكن الدار مجموعة خاصك تبقى هي. صافي غنديرو فيها واحد شوية ديال الزيت، ولكن ما يمكنش ما نديرو حتى حاجة، شوية الملحة وشوية الزيت صافي. بغيت ناخذ داك المعالق ديال الخشب الصغار نولي نديرهم فيها. انا درت غير هاد الطاسات، شفتوهم؟ هادو هما اللي كينفعوني، اما داكشي الاخر كيتهرس ليا، غير كتهرس وحده صافي الديكور كامل كيمشي منها. ايوا صافي هنايا غندير واحد شوية الزيت البلدية، هي اللي كتصرع علينا الشلاضه. كاين اللي كيدير فيها الخوص، كاين اللي كيدير معها البيض، داكشي انا كنخليها بحال هكا. المهم السردين تيعجبنا. ياكا ديال السردين. السردين اش كيبغي؟ السردين كيبغي بصله مطيشه. صافي الله يجعل البركة. الزيت البزار الملح بارك. شفتو صافي الله يجعل البركة. صافي هنايا خبيزات هما يلاه جبناهم. ايوا غيطلع يشعل علينا الفاخر، ها نتوما معانا. شوية شعبية ماشي ديال العياقه. هذه الله ديال الخاص وهذيك ديال العياقه. صح نيت. فهمتي؟ يجعل البركة. صافي هنايا غندير هنا غندير الخبز. كيعجبني ناكل انا شوية السردين بهذا الخبز اللي تيكون هاد المحيريشات. صافي كيعجبني المحيريشات انا ناكلهم بهاد هاد المحيريشات، كيعجبني ناكلهم في الشوايه. ايوا صافي حيد الطاسه ولا اجي هنا، اجي هنا الاحسن، اجي هنا اديرهم تمايا ماشي مشكل. هنايا غنجبدو السردين، هنا غنخلط حيت الراجل عندي انا بحري، هادشي فابور من البحر للمقله. ما داش الميزان ولا ما داش مع الميزان ولا بالسيدين. ولكن راه جبتي داكشي مخلط ياك، كاين حتى الحوت. هذاك فيه حتى الحوت. داكشي ديال المقله عاوتاني ما غنغسلوش. الحوت. السردين. السردين لا، السردين ما يتغسلش، غسلتيه هي والو. فهمت. المهم اي حاجة قلت نشارك معكم باش ما نغيبش عليكم في الفيديوهات، حيت طيح ليا عاوتاني CPM، راكم فاهمين داكشي ديال القناة، والقناة راه ما تنتخلصش منها الخوت نهائيا، الربح راه واقف عندي فيها واحد المشكل. كنحاول ما امكن نديرو فيديوهات باش تعاود تخدم، تعاود تخدم و كي قال لكم غير نتمنى من الله ترجع. رجعت هي هذيك، ما رجعتش راه غندير معكم قناة اخرى. رجعت هي هذيك، ما رجعتش هو هذاك. المهم لا هي فيها وصافي. عاد بان ليا مسقوط. بصح تبليت بها الشوكة، الا تغرست الشوكة ما كتبقاش تحيد في اي حاجة في اي domaine. ايوا صافي هذه هي ما نغسلوش. لا ما نغسلوش. ولكن كنشوف كاين دود. فين الدود؟ ها هو. شي دود هذاك راه جميل. هاد الحنشه ناكلوه؟ لا خصنا نغسلو. هذيك دابا مع الحوت الاخر تغسل. دابا هاد السردين غنغسلو. هذيك الحنش، هذيك السينته ديال الحوت الاخر اللي فيها هنا شي حوته كاينه هنا كتاكل هاد الحنش. ضعيفة. لا كياكلها. ضعيفة كاين في كرشها. ودابا هاد اول مرة غنشوفها عيفاتنا. ودابا هذيك ماشي دايرة، ماشي شي حاجة، ماشي ديال السردين هذيك ديال الحوت. واش غنغسلوه ولا اش غنديرو؟ لا نغسلوه. انت مادام انت قلتي عيفتك غنغسلوه. ايوا هانتوما معانا. ايوا صافي غسلناه، هانتوما كيف كتشوفوه رشينا عليه الملحة، ضروري من المليحه. الناس اللي عندهم الغدة الدرقية ضروري من السردين. انا كنعاني من الغدة الدرقية، قالوا لي شي ناس ضروري من تاكل السردين وداكشي، ما عرفناش واش بصح ولا لا. ايوا حنا خصنا نشوف. ايوا صافي غنقطع دابا. ادعوا معنا بالشفاء. الله يشافي الجميع يا ربي. هنايا المطيشه غنديروها في الثلاجة، المناضه ها هي صافي ديت لي ليجتي. جيت للسطح، هي الشوايه. ايوا نحطوها. اللي شهيناه يسمح لينا. هي الشوايه ديالنا، شوينا بعد الاولى طلعنا للسطح. سير ديك سير السطح صافي ولينا معاهم. واحد الملاحظة، السردير وما كيبغيش يتسد عليه الحلق. فهمت، بقى مفتوح. اييه ايوا هي الشلاضه ديالنا، ها المنيضه. درنا هاد الكليسه هنا في السطح. ايوا بالصحة والراحة. والخبز ديالنا نسيتو. والشلاضه شوفي ماشي مشكل، جيب هذاك جلس على مشاتني هذيك قنيه بصح دو خارجه. واخا دابا نتفاهم معاها. رجعنا خيمنا عاوتاني. كانت طاحت لي اصلا هاد الخيمة في العيد الكبير، سال العيد سال الكبير العيد. طاحت. دابا رجعناها. جبنا هاد الحلوة، كاين هاد الشكل، كاينه هادي هاد الشكل، وكاين هاد الشكل. المهم جابهم ليا. بغيتي هادي؟ واخا انا نفتح بلاتي. واخا انا نعطيك هاكي هكا. المهم غندير هنايا واحد غير كويس اتاي وصافي. هاد المرة غنصب حلوة وغنشاركها معاكم. انا كتحمقني هادي هي وهاد الهلال، ما عمرني صبتها وكنت غنشاركها معكم. هادي ديال التمر. واخا بلاتي غنحط نعطيك. ايوا ها انت ديال الاتاي مشحر، هذا هو الكوتي ديالنا. عرفتي راه باقا ما جمعتش الكوزينة. منير جاب الوليدات واحدين انشوفهم انا نوريك. انت جاب ليهم هاد شنو هو هذا؟ بابا سبايدر مان كيلصق. ها شوف في السقف هذا لاصق. فين هو الاخر؟ وها الاخر هنا. جاب لهم فاش يتلهاو، اللي بغاو ولادو يهنيهم. ها انت وواحد اخر ما عاد في اللاصق عاوتاني في الغوز. مضرين عليه راه فيه اللي وقع. الاخر ها هو، شفتو هادو تيلصقو كضربيهم مع الحيط وتيلصق. ها انت، ها انت شو. صافي غادي يبقى هاك حتى يطيح بوحدو. هنا الخوت حاولت نحيد الصوت حيت كانت واحد الموسيقى، هادشي علاش حاولت نحيدها. المهم هنايا كنت كنحيد في هاد المهمات، حيدتهم كاملين هما اللي بقاو ليا، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم النهاية ديال الفيديو. المهم سمحوا لي كنطول لكم الغيبة، غنحاول ما امكن غادي نصور لكم اي حاجة ونشاركها معكم وما نطولش الغيبة بزاف. المهم غير حاولوا تدعموني وتشجعوني باش نقدر انا نشارك معكم اي حاجة. وخلوا لي لايكات ديالكم، اشتركوا بالقناة الا كنتم مشتركين، ونتمنى من النهار ديالكم يكون داز بخير وعلى خير. ومبروك هاد العواشر اللي جات حتى هي على الابواب. كنقول لكم مبروك العواشر، والله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر، وتهلاو ليا في راسكم وما تنساونيش بالدعم ديالكم، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. دعموني دعموني، محتاجه الدعم ديالكم بصراحة بزاف بزاف. ونقول لكم تلقاو ليا في راسكم، وغنحاول نشارك معكم اي حاجة، ومني غنمشي للبحر وراجع غنصيف وداكشي. المهم غير خليكم معايا وما تمشيو فين، تهلاو ليا في راسكم.